واش يوتيوب، كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. معكم انس راسطاك فيديو جديد. اليوم كنهضروا بشويه حيت كاينين في واحد المعرض ديال الحيوانات هنايا في صندافير، المدينه اللي عايش فيها. في هذا الفيديو هذا غادي تشوفوا الحيوانات اللي معروفه في النرويج، منهم الدب القطبي، منهم البانغوان، منهم الحوت الكبير، ونشوفوا الحجم ديال الحوت قداش. الحوت شنو هو الحوت؟ وهذاك الحوت غتشوفوا التصويره ديالو دابا. وكاين معنا واحد الدري غادي تشوفوه جا زارنا هنايا في النرويج في صندافيور. يلا شوفوا واحد شويه. معاك يونس الراستا. ما عرفتش كاليتي كي غادا تكون دايره، ولكن كاين شويه ديال الظلام هنا. الحيوان الاول كما قلت لكم اللي غنشوفوه هو الدب القطبي. شو الحجم ديالو كي داير. هذا شدوه حنطوه. الحيوانات كلهم اللي محطوطين هنا ما حنطين، يعني حتى شي واحد ما حي. دايرينهم في هاد اللعيبات، وكتبين معلومات هنا على كل حيوان وفين كيعيش، اش من بلاصه كاينه في النرويج. هانتوما تلاحظوا معايا كي داير. فين اخا يونس؟ خويا داك الشيء راه كيخلع اخويا. ها هو يونس. هذاك الشيء ديال بصح اصاحبي، هو ديال بصح، ولكن كيبان لك يعني حقيقي. راه بحال حي. هو راه ميتين، هادشي كامل ميتين، وكاين بينهم حق سبحان الله بحال حيين كاملين. وقبل ما نبداو غادي نرحبوا بك اخويا يونس في النرويج. مرحبا بك، واخيرا جا عندنا. ضروري نجيو عند خونا يونس. بارك الله فيك. البارح كنت باغي نصور فلوق، ولكن نسيت الكارت ميموار. خرجت الكاميرا بلا كارت ميموار ما والو، وديت معايا حتى الدرون. صورنا غير بالدرون وهو صور الفلوق ديالو. ايوا واحد القضيه، البارح ما كانش الثلج، حتى داب الثلج، واليوم طاح الثلج بزاف. واحد الصدمه اللي ما غتشوفوا في التصاور ما بينات الدرون ومن بعد منين نخرجوا ان شاء الله. الحيوان الثاني كما كتشوفوا هو الثعلب البري، وكاين القنيه تاعي البريه والنمس. هذا هو الثعلب، النمس والارنب البري. وهذا الثور البري، داك الثور اللي كنشوفوه ديجا في ناشونال جيوغرافي. ها هو دايرينو في هاد اللعيبه، كله مصوف باش الدرجه ديال الحراره تبقى ديما. هو الذكر والنتوى والوليد ديالهم كما كتلاحظوا. كيبان الضو شويه معكوس في الدجاجه، ولكن هذا هو البلان. وعاوتاني هو كلب البحر، كيكون هذا خطير، كيكون كيعض، يعني ماشي بحال داكشي اللي كتشوفوا في يوتيوب ولا في التلفازه. كاين شي وحدين كيدربوهم، هادو ما كيدربوش، هادو كيكونوا بريين. كاين هاد الاخرى هادي حتى هي فوقما. هادي كتكون دريويشه شويه ما كتعضش. وهذا واحد النوع واحد اخر كما كتلاحظوا، صغيور بزاف، يعني تقريبا الحجم ديالو قد شي كليب صغيور. كاين عاوتاني واحد حيوان اخر فوقما اخرى، ولكن في واحد الشكل اخر. وهذا البانغوان نرويجي. اللي كيعيش في الشمال. وهذه فاش كتكون البيبي ديال الفوق، معناه الفوق ما فاش كتكون باقا صغيره ما بالغاش. شوف الحجم ديال يديا، راه كتبان كبيره. وكاين هاد الروكان هادي اللي عندها المنشار، احتفظوا بها هنايا محنطه. وكاين هاد سمكة القرش حتى هي اللي عندها دوك الزعانف والماش، النيف ديالها خارج بحال هكا. وهادي روكان واحده اخرى حاطينها هنايا من الزعانف العظومه ديالها اللي كانوا اكتشفوهم في الغرق ديال البحر. وهادو قدام، هادو هما السنان ديال القرش كي تيكونوا دايرين كما كتلاحظوا معايا، كيكونوا بحال مدرجين دوبل برا والداخل. يعني الا عضتك هاد الروكان هادي ما غاداش تفلتك. الله يحفظ. وكان واحد النوع اخر ديال البيطريق كما كنقولوا، كيكونوا صغيورين فيهم اللوان في المنقار ديالهم، خضر واحمر. كاين عاوتاني
هادو اللي لتحت عوا، النوع ديال العوا هنايا عوا ديال النرويج. كاين النوع الاولاني هو هذا كيكون الصوت ديالو مرقيوق كيدير الضجيج، كاين هادو، وكاين الاخر اللي معروف بحال عندنا في المغرب، ولكن هادو اللي كيكونوا هنا في النرويج كيكونوا كبار، الحجم ديالهم كبير، عوا مقدره واحد صغيور عاوتاني هنايا. كاين هاد الكرون هادي كتعطيك بزاف ديال الحوايج تاكتيل كما كتشوفوا. كتشوف البلايص ديال اللي كانوا كيصيدوا فيهم الحوت الكبير، هما هادو لوزينات المعامل 3 دي. هانتوما فاش كتكبرها بحال هكا كتقدر تشوفها 3 دي، البلايص كاملين والسمايات ديالهم. بحال دابا هادي كتكليكي عليها كتعطيك فيديو والمعلومات ديالو باش ما تحتاج شي واحد هنايا. ها فوتو، شوف فوتو، هادو هما التصاور ديالهم. تصويره الاخرى معمل اخر، تصويره واحده اخرى، هما المعامل ديالهم. نقدر نخليهم لكم في التصاور عاوتاني في الفيديو. واحد القضيه نورمالمون كندخلوا ب 25 كرونه في هاد البلاصه هذا الواحد. جينا حنا في نص ساعه الاخرى ما بغاوش يتخلصوا من عندنا، قالوا لنا فابور قالت لكم غير نص ساعه قاداكم باش تصوروا، عطاونا باش نصوروا، قال لك ماشي مشكل ما والو. ايوا شوفوا الناس التعامل ديالهم كي داير، نص ساعه المكانه قال لك فابور، يعني فيهم كنتي في المغرب غيقول لك عطينا ديك 25 درهم. وكتشوف ان التعامل ديالهم يعني حاجه واعره بزاف. ما عرفتش الكاليتي كي غطلع في هذا الضوء هذا، حيت الضوء قليل. غنحاول نريغلي الضوء باش يبان مزيان، باش كلشي يبان لكم ان شاء الله مزيان. وحتى الصوت ديالي كنهضر بشويه حيت ما بغيناش نديروا الضوضاء الضجيج. واحد القضيه غنوريها لكم، كاين هنا في السقف كبيره، هذا واحد كيوريو قداش الحوت الكبير قداش الحجم ديالو. هذا موديل دايرينه الفوق باش كتشوف الحجم ديالو قداش، يعني راه شادت الغرفه كامله اللي كبيره. وهذا هو الديل ديالو، وهذا كيقول لك من واحد من الحوت الكبار. وكاين انواع بزاف ديال الحوت هما معلقين التصاور ديالهم هنايا في الحيط، بحال هذا الحوت هذا اللي الفوق كتشوفوا التصويره ديالو. كاين داك النوع واحد اخر ليها، كاين انواع بزاف. كاين هذاك النوع باش نقرب لكم تشوفوه، ماشي كيبان كبير. كاين هذا النوع هذا والسنان ديالو، المخالب ديالو حاطينهم لتحت، هادو هما المخالب ديالو كما كتشوفوا، ولا السنينات ديالو. هذا كيكون هو الخطير. وكاين الدولفين، الدولفين تا هو موجود هنا في النرويج، وهذا الدولفين تا هو كاين. يعني حيوانات هناك كثيره. غادي نعطي الكاميرا لخويا يونس باش نوريكم غير الحجم ديال الفقمه النرويجيه قداش كتبان لكم. قدامي انا غنكون واقف قدامها، هذا هو الحجم ديالها، يعني كبيره بزاف. اللي تشوفوا هنايا انا تقريبا فيا 1.75 متر في الطول، تقريبا 1.75 متر. الا وقفت قدامها بحال هكا غادا تنطحني شي نطحه خايبه. وممنوع تحادي شي حاجه، يعني ما خصناش نحادي، وكنحترموا القوانين ديال هاد البلاصه هادي. وغنجي نوريكم دابا، غنوريكم الفك ديال الحوت قداش شنو غير الفك القدامي ديالو. هذا هو الفك، يعني الفم ديال الحوت قداش كيبان لكم واعر، يعني واحد الحجم اللي كبير بزاف. تصطيان بالك اخي يونس. واعر خويا داكشي يعني والحجم ديالو هذا اللي فوق كما كتلاحظوا. وهنايا كاين الباطو، هذا هو الباطو فاش كانوا كيصيدوا داك الحوت. وهذا كاين هذيك النبله اللي كنتو ديجا شفتوها في واحد الفيديو من الفيديوهات، نقدروا نوريوها لكم. كاينه برا عاوتاني، هذيك اللي كتضرب كتدخل في الحوت كيجرب. وهذا حوت محمد صغيور، نخلينو في هذاك الماء باش ما شي تيبان. هذا البيبي ولد صغيور، اوريبان يعني هذا العظم ديال الاذن داك الصغيور اللي كيكون عندنا حنا صغيور. شو قداش ديال الحوت،
يعني شي حاجه واعره بزاف. واه هادشي كبير، هذا هو الحجم ديالو. حنا طلعنا دابا من الفوق كيبان لكم كلشي لتحت. ياك اخا يونس؟ كبير هادشي هذا صح بزاف. وهنا مجموعه ديال الاخطبوطات كما كتلاحظوا معايا محنطين في الماء كما كتلاحظوا معايا. هذا داك اللعيبه اللي كتحرق، وهذا نوع ديال الحوت حتى هو السمك. هادو قدام. هذه مرحله ديال البيبي ديال شي حيوان وقيله. كما كتلاحظوا معايا حاطينهم هنا دايرين في قراعي. كما كتلاحظوا معايا هذا واحد النوع ديال الحوت كبير، وهذا حوت اخر الفم ديالو، هذا هو الفك ديال الفم. هذا تا هو فك لعبان الجبال. شوف قداش وهذا العظم ديال الفقمة كلب البحر كما كنقولوا. المرجلين ديالها. وهذا الجزء الخلفي ديال الحوت. تخيلوا معايا هذا غير الديل ديالو، الجسم ديالو تما تيقولوا تما في الكرش ديالو تستفوا تقريبا شي 20 واحد. هادشي اللي كاين الخوت. نشوفوا شي بلاصه اخرى عاوتاني الا كاينه. راه نتوما معنا دابا، يلا شويه نشوفوا هذا العشران عز. وهذا هو المعرض من على برا. هادو هما اللي كنت قلت لكم كيقتلوا بهم الحوت. وشوفوا الجو كي داير اليوم. هذا هو الحبس ديال العيالات عندهم هنا. شحال هادي كنت صورته. At midnight, we've been there for weeks. You don't know what goodbye means. Just roll up a cigarette, just forget about this mess. Been waiting on the sidelines, from the sidelines. I see those tears in your eyes. I feel so helpless. واش لا فامي، السلام عليكم. كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. دابا حنا خرجنا من المتحف وغادي نوريكم ان شاء الله فين كاين هذاك الباطو اللي كانوا كيصيدوا به الحوت، اللي منعوا الصياد ديال الحوت تقريبا هذيك اكثر من 10 سنين، ولا ممنوع تصيد الحوت حيت بدا كينقارض. والحوت اللي كانوا كيصيدوه هنايا في النرويج كانوا كيقادوا به الصباغه ديال سميتو ديال الديور، حيت فيه واحد الزيت كيلصق وكيطلعوا به الصباغه. واحد الشركه معروفه هنايا ديال نرويجيه، المقر الرئيسي ديالها اللي تبنات هنايا في النرويج في ساندافيور، اللي سميتها يوتون باللغه النرويجيه، وكتكتب جوتون. غتلقاو اللوغو ديالها هنا، نخليه واخا ما دايرش لهم الاشهار ما مخلصين ما والو. وشركه كيعتزوا بها الناس ديال هذه المدينه هذه، حيت مدينه فيها بزاف ديال الشركات، ومدينه من اغنى البلديات في النرويج كامله. وخويا يونس كي جاتك ساندافيور؟ يا خويا يا سلام، عجبتني بزاف صراحه. المدينه هذه يعني ما صغيره ما كبيره كما قلت لكم في ذاك النهار، وصراحه انا عجبتني، وفيها واحد التقاليد وفيها واحد الثقافه هنايا زوينه عندهم. وهنايا كما كتشوفوا ما ساكنينش العرب هنا بزاف، يعني واحد بالنسبه للعرب تقريبا 0.5، يعني كما هادشي اللي كاين. وهنا اكثريه ساكنين غير النرويجيين، وعندهم نسمه قليله في المدينه هذه.
وهذا الشيء علاش اخوتي. والقضيه الصراحه النرويج الصراحه زوينه وهذا الشيء اللي كاين اخوتي. شكرا بزاف على الكلمه خويا يونس، شكرا كنشكرك بزاف ومرحبا بك في اي وقت اخويا يونس، راك خويا الصغير. كنسلم على العائله ديالو كامله، الوالده ديالو والوالد ديالو واخوته كاملين. ان شاء الله راه غادي نهبط للمغرب، غادي نشوف العائله كامله. حميد حميد ضروري خونا حميد. شنو هذيك اللعيبه اللي كيقول حميد؟ فاطمه كومباس. فاطمه كوباس. ديديكاس لك اخويا حميد من هنايا من صندافيور. جي مرحبا بك في اي وقت بغيتي، دارك. اي واحد باغي يجي مرحبا به، راه باقا فينا الحمد لله. ديك القضيه ديال هو واحد كيعرفنا حتى هو داز كلاكسوما. هادشي اللي قلنا قبيله. يلا الخوت شوف واحد شويه عز شي واحد الفريخ عوا. ودابا الخوت احنا جينا وتقولوا ما جينا الباطو اللي كنت قلت لكم اللي كانوا كيصيدوا فيه الحوت، اللي شنا الموديل ديالو صغيور. هذا هو الموديل الكبير كما كتلاحظوا، خلاوه هنايا باش الناس يجيو يتصوروا معاه ويشوفوه من البعيد كيفاش كانوا الناس كيصيدوا الحوت في هذاك الوقت ديال الخمسينات والستينات والسبعينات حتى الثمانينات. كما كتلاحظوا معايا باطو كبير. وكاينه البلاصه نوريكم، هذا كيدخلوا ليه دابا اليوم السبت سادينو كما كتلاحظوا معايا، ما يمكنش تدخل ليه. كتخلص تقريبا حتى هي 25 كرونه باش تقدر تدخل تشوفوا من الداخل، تشوف العصاره ديال الزيت وفين كانوا كيحطوا اللحم ديالو، فين كانوا واغلبيه كانوا هنا فاش كانوا كيصيدوا الحوت ما كانوش كيقطعوه في البلاصه، كانوا كيجيبوه لهنايا. نوريكم اش من بلاصه كانت واحد لوزين قديم هنايا تما كانوا فاش كانوا كيفكوا وكياخذوا كيخرجوا منه داك الزيت باش يستعملوها كما قلت في الصباغه. اما كتلاحظوا معايا هنا الفوق هي في كانت هذيك الرمح اللي كيصيدوا فيه الحوت. وهنا واحد الديكور اللي واعر زوين في وسط البحر. كما كنت ديجا قلت لكم هذا هو اطول بحر على شكل نهر. كما قلت لكم هو هذا فيه تقريبا اكثر من 5 كيلومتر عاد باش كتخرج للبحر، وهذا ماء مالح كيبان لكم من هنا بحال شي نهر. والمدينه ديال صندافيور دايره على نهر كامل وكاينه من الجهه الاخرى عاوتاني. هذا مكان الحباب. احنا كندورو كنوريكم المدينه وكنوريكم معلومات. وما تنساوش الخوت كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم في ماروك ويب اووردز. الناس كلهم اللي فوطاو عليا كنشكركم بزاف. اليوم راه السبت بقى غير نهار واحد ديال الفوت. الا كنتي كتفرج في هذا الفيديو جديد وما عرفتيش الطريقه ديال الفوت غتلقاه في الفيديو اللي كان قبل، حتى هو نخليه لكم في الديسكريبسيون، ولا غتمشي لاشين وغادي دير فيديوز غتشوف الفيديو اللي قبل من هذا اللي غادي تفرجوا فيه دابا. تفرج فيه على خاطرك منين يسالي، دوز الفيديو اللي قبل منه. وما تنساش تبارطاجي مع اصحابك والدعم. يونس راستا مغربي كيدير فيديوهات في النرويج كيوريكم الحياه اليوميه ديال واحد المواطن مغربي، وكيعطي معلومات مره في الفيديوهات ديالو على بزاف ديال الحوايج كما قلت لكم على قبل النرويج وعلى قبل كيفاش كيعيش شاب مغربي في النرويج. كان معكم يونس راستا. شوفوا عاوتاني واحد شويه غادي نمشيو واحد البلاصه اخرى باش نطيروا الدرون. طيرناه البارح اللي ما نطيروا عاوتاني باش نعطيكم واحد المنظر يكون زوين وتبان لكم صندافيور كامله. Here's another classic. The definition of hip hop. Here's another